لعلاج البرد والإنفلونزا. يساعد تناول الأغذية الغنية بالبروتين وفيتامين سي وفيتامين د ومعدن الزنك لرفع وزيادة مناعة الجسم للتغلب على الفيروسات ونزلات البرد والإنفلونزا والشفاء بشكل أسرع. وسنوضح في هذا الفيديو السر في فوائد البصل لعلاج البرد والإنفلونزا، الطريقة الصحيحة لتناول البصل للشفاء، السر في شوربة الدجاج لعلاج البرد والإنفلونزا، الأطعمة الغنية بفيتامين سي ودال ومعدن الزنك، علاج الكحة والسعال. أولاً، عليك بتناولك البصل، حيث البصل يساعد في التخلص من الزكام والرشح والتخلص من مشكلة انسداد الأنف وتسهيل عملية التنفس. والسر في البصل إنه يحتوي على كبريتيد ميثيل الأليل سلفيداليل، وهو مركب عضوي كبريتي وسائل عديم اللون ذو رائحة نفاذ، وهو أقوى مطهر للتغلب على الفيروسات، وأيضا يحتوي على كميات كبيرة من مضادات الأكسدة والكورسياتين والفلافونويدات التي تساهم في تثبيت وإبطاء تلف الخلايا والإنسجة في الجسم والجهاز التنفسي. وأيضا البصل يحتوي على مركبات إنزيمات الأكسدة الشحمي وإنزيمات الأكسدة الحلقي، وهي الإنزيمات التي تنتج البروستاجلندينات والثرومبوكسينات المسؤولين عن الالتهاب في الخلايا، والتي تساهم في عملية الشفاء عند تعرض الإنسجة للتلف أو العدوى التي تسبب الألم وارتفاع درجة الحرارة، حيث تنتقل خلايا الدم البيضاء لتلك الأنسجة ثم يتم تصنيع البروستاجلاندينات في ذات المكان لتعمل شرارة عملية الشفاء، وذلك يؤدي إلى تقليل الالتهابات، بالإضافة إلى مركبات نشطة أخرى تسمى إيزوثيوسينات تعمل مع هذه المثبطات لتقليل الالتهابات. والبصل يحتوي على فيتامين سي والذي يرفع المناعة بالجسم، وأيضا فيتامين إي وهو مضاد قوي للأكسدة بحد ذاته، حيث يقوم بإبطال المفعول الضار للمعادن في الدم. انتبهوا، فإن طريقة تناول البصل مهمة للشفاء. ما هو السر في طريقة تناول البصل لعلاج البرد والإنفلونزا؟ يجب أكل البصل بالطريقة الصحيحة، وهي يتم تناول بصلة صغيرة أو نصف بصلة متوسطة فقط ولا تزيد. والسر هو أن يتم غلق الشفتين عند مضغ البصل، ويتم التنفس الشهيق والزفير من الأنف حتى يسمح بخروج بخار مادة كبريتيد ميثيل الأليل بالبصل من الأنف، وهي مادة مطهرة ذو رائحة نفاذة ومن أقوى علاجات الزكام، والتي تقوم بدورها بالمرور بالجيوب الأنفية لتطهيرها والتغلب على الفيروسات. تحذيرا هاما: ولكن الإكثار من البصل قد يأتي بالصداع وكثرة النسيان والحساسية وتهيب القولون، فاحذروا من الإفراط في تناوله. واحذروا إذا كنت مريضا بالمعدة، يمكن مضغه ثم لفظه وعدم ابتلاعه حتى لا يسبب ضررا بالمعدة. 2. عليك بتناول شوربة الدجاج كعلاج للبرد والإنفلونزا، فلا يمكن تجاهل فوائد شوربة الدجاج والآثار النفسية الكبيرة لهذا النوع من أدوية الجدة الشعبية في علاج الإنفلونزا. هذا العلاج القديم الذي تم اختباره بنجاح على مر السنين في جميع دول العالم، وأوصي به كعلاج لأعراض نزلات البرد منذ القرن الثاني عشر، وكان موضوعا للبحث الذي نشرت نتائجه في المجلة الطبية الأمريكية شيس. ووفقا لنتائج الدراسة فإن هناك بالفعل قيمة طبية علاجية لشوربة الدجاج، وأنها تعمل كعلاج مضاد للالتهابات، بحيث أنها تخفف من الأعراض التي تظهر في الجهاز التنفسي لنزلات البرد والتهاب الأنسجة المبطنة، التي من أعراضها العطس وانسداد الأنف. وأظهر الباحثون بعد تجارب كثيرة أن شوربة الدجاج تعوق وتمنع نشاط الخلايا المسؤولة عن هذا الالتهاب. والسر أن شوربة الدجاج غنية بالبروتينات المفيدة لإنسجة وخلايا الجسم، وغنيه بالحمض الأميني الكبريتي السيستين، وهو مضاد الالتهاب قويا جدا. واستخدم الباحثون حساء، والتي تدعى شوربة الجدة. هذا الحساء يحتوي بالإضافة للدجاج يحتوي أيضا على البصل والجزر والكرفس والبقدونس وورق اللورا، واسمها في بعض الدول ورق الغار. ومن نتائجها أن الشوربة تغسل جميع الإفرازات اللزجة والمخاطية الناتجة عن الالتهاب في الجهاز التنفسي. وأيضا رائحة الطعام، خصوصا للشوربة المضاف إليها البهارات من الثوم والفلفل، التي تعمل على مستقبلات معينة في الفم والحلق والمعدة والرئتين، وتؤدي إلى إفرازات تساعد بتصريف التلوث إلى الخارج. وأكد الباحثون إنه لا يمكن تجاهل سر فوائد شوربة الدجاج والآثار النفسية الكبيرة لهذا النوع من علاج الجدة، حيث يحتوي الدجاج عليه الحمض الإيميني التريبتوفان المسؤول عن إنتاج هرمون السيروتونين هرمون السعادة، وبالتالي تزيل حزن المرض والاكتئاب. وصرح الباحثون صدقة الجدة. 3. تناول الأطعمة الغنية بفيتامين سي، وهي الليمون، البرتقال، اليوسفي، الجوافة، الكيوي، القرنبيط، الفلفل الرومي، الفلفل الأحمر،
تناول الأطعمة الغنية بفيتامين د وهي الزبد، زيت كبد الحوت، الشمس في غرفة بعيد عن تيار هوائي أو برد. تناول الأطعمة الغنية بمعدن الزنك وهي اللحوم، الجمبري، والعدس، السمسم، اللب السوري، اللوز، والفول السوداني، وعين الجمل. في حالة وجود كحة يجب استنشاق بخار مغلي ورق الكاليبتوس، ويسمى بالعراق قلمطوس، وتعرف بلبنان وسوريا خطأ بالكينة، وبمصر خطأ بالكافور، أو بخار مغلي ورق اللورا ما يسمى بورق الغار، أو بخار مغلي لبيبيونجد، أو بخار مغلي ورق النعناع. وأيضا شرب السوائل الدافئة باستمرار مثل شرب مغلي القرفة، أو مغلي الزنجبيل أو الشاي، أو مغلي ورق اللورا الغار، أو مغلي الكركم، أو مغلي اليانسون. وأيضا لا نغفل أهمية عسل النحل في العلاج، حيث أجريت مراجعة شاملة أمريكية حديثة شملت 14 دراسة عن فوائد العسل في علاج عدوى الجهاز التنفسي في الأطفال والبالغين، وأظهرت النتائج أن عسل النحل ساهم في تقليل نوبات السعال وتخفيف حدتها في الأشخاص الذين تناولوا العسل مقارنة بمن تناولوا أدوية السعال وأدوية البرد والحساسية ومسكنات الألم. وعسل النحل يعالج مشاكل الجهاز التنفسي، ويعتبر مثاليا في حالات نزلات البرد والإنفلونزا والسعال والزكام، ويعالج تهيج الحلق، ويساعد على تهدئة القصبات والشعب الهوائي، ويقلل من اضطرابات النوم في حالات المرض أو السعال الليلي. العسل مع الماء الدافئ يساعدك في تخفيف ألم التهاب الحلق، وهو علاج طبيعي قويا. والسر في العسل إنه له خصائص مضادة للجراثيم ومضادة للالتهابات، كما يساعد على ترطيب القصبات والشعب الهوائي ويهدئ الالتهاب ويساعد على سرعة الشفاء، وبالتالي فهو مثاليا لعلاج أمراض الجهاز التنفسي. تحذير: يجب الامتناع عن إعطاء العسل للأطفال الذين تقل أعمارهم عن سنة، حيث أنه قد يتسبب في إصابتهم بالتسمم الغذائي. ويجب انتقاء عسل النحل جيدا وليس مغشوشا. ولف الصدر بورق جرائد لتدفئة الصدر مفيد أيضا. رابعا، الراحة التامة، وذلك يزيد مناعة الجسم وتعجيل بسرعة الشفاء. ومن الضروري الحصول على أكبر قدر ممكن من النوم لتقوية مناعتك. في حالة عدم تحسن الصحة يجب التوجه للطبيب للعلاج.